ليه روحي وينك من الصبح عم بستناك السيارة تشوفها. معلش لا تواخذني، كنت عم بستنى الميكانيكي. ممكن تفتح لي الغطاء؟ منين انت روحي؟ من الشام، من الغوطة. ايش بدي؟ رو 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 ميل البي رو. لك ايش بك طول بالك؟ لك طول بالك بس فهم علي كلمة. لك طول بالك. انت ما بتعرف بين الحلبية والشوام في عداوة؟ عداوة شو يا بي؟ بس لا تحكي معي بلاك، لك لا تحكي معي. لك طول بالك روحي، عم بقول لك هذا الشاب كثير اكابر. طب ماشي روحي، لا تواخذنا غالي. ايه يا بي والله انا بحب الحلبية. حبيبي شوفها شوفها السيارة حبة برص. اخي رب الحلبية واكلاتها وبنجان مجقجق باللبن. شبو؟ لك ايش بو؟ لك تهرب؟ ابو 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 ايش يصير فيك؟ ابو ابو عم تتمسخر علينا؟ ابو ابو ابو.